بتبدأ حكايتنا من إعدادية مدرسة إيغا التالتة، لما بيكون إيتوكي مركز وسرحان في شباك المدرسة وفجأة بيلاقي حاجة غريبة بس بعيدة قوي عنه، ودوب يعني بيبدأ يركز فيها بيخض واحد من زمايله وبيتريق عليه. وهنا بقى بينتبه المدرس بيقول له بما إنك كنت نايم تعالى بقى حل لنا المسألة دي، لكن زعيمنا بقى ما جابهاش صح وضحك عليه بقية زمايله. وبعد كده بقى زعيمنا بيتعرض عليه من شلته يحضر معاهم كده حفلة، بس للأسف بيقول لهم إن وراه دروس كتير وبيخلع منهم، بس هما بيقرروا بقى انهم مش يسيبوه في حاله. فقال لهم زعيمنا المجتهد ايوه ورايا دروس وكمان رياضه ففكوكوا مني من الاخر. وبنشوف واحده مقنعه باين عليها حلوه كده واقفه على جنب وبتراقب ايتوكي. وفي غرفه الخزائن بيقترح واحد منهم يعملوا شويه ذكريات في اخر سنه في اعدادي، وبرضه زعيمنا بيتحمس للفكره ديت وشويه وكان هيطير، بس للاسف وسط اللي بيحصل ده بتظهر البنوته المقنعه تغمز له كده ترجع له عقله من تاني. وبعد كده بيمشي ايتوكي مع نفسه بعد المدرسه علشان يروح البيت، وبتمشي برضه وراه المقنعة، بس الظاهر كده زعيم طلع عارف هي مين ومراقباه ليه، لكن احنا لسه هنعرف. بينده هيتوكي عليها وبنعرف ان اسمها لينا، وبقولها طيب ما تيجي تمشي جنبي، فقالت له ما تاخدش بالك مني انا بس هنا علشان اراقبك وامك هي اللي طلبت مني اعمل كده. فبقول لها هو اي حد من العيله يعني يطلب منك اي حاجه تنفذيها؟ المهم بعدها بقى بتسيبه وبتمشي. وبعد كده بيروح هيتوكي على صاله الجمباز وبيعرض عليه المدرب اللي هناك يمارس اللعبه بشكل رسمي في المدرسه، وان يعني ده حلو قوي لمستقبله. وبعد كده بيروح هيتوكي وعقله بيفضل شغال في نفس الحوار بتاع الجمباز ده، وفي وسط ما هو بيفكر كده بينسى ان وراه دروس تانية لازم يحضرها. وهوبا زعيمنا بتاع المواهب المتعدده بيختصر الطريق بانه بينط من السور، وعلى طول بقى بتقابله عربيه ماشيه سكرانه في الشارع كانت هترزعه في الحيطه تجيب اجله، انما زعيمنا بطل جمباز اصيل نط قبل ما تخبطه العربيه. وبعد كده يا زعيم بنشوفه ليها شرشوحه كده في سوبر ماركت وبتكون عماله تشخط وتنطر وتقول للموظف ان في حشره في الخضار بتاعها، لكن واضح كده ان الموظف ده طلايا خالص بيستفزها اكتر وبيقول لها على فكره الحشرات دي لما بتتقلب بتبقى ايه حكايه. وهوبا بيلاقي اللي بيخبطوا على دماغه وبيفوقوا من الكلام اللي هو بيقوله ده، وبيشدوا صاحب المحل من رقبته. وبنعرف ان الموظف ده اسمه توكسادا، وبتظهر بعدها موظفه شكلها كده متمكنه من كله وبتقول لهم ان توكسادا ده لسه مش عارف يتعامل مع الزباين هطلايا يعني. فبتروح بقى تصلح اللي عمله ده وبتقول له خد اوتوكي معاك وانت مروح. وبعد كده بقى بيركب ايتوكي السياره مع الموظف الهطلايا ده، وبيفضل ايتوكي يحكي له عن الحادثه اللي حصلت ليه وهو رايح دروسه، بس توكسادا بقى بيعايره ان هو ابن امه وده بيضايق زعيمنا جدا. وبعد كده بيوصل ايتوكي البيت وبيفضل بقى مستني امه لحد ما تيجي من شغلها، وبنعرف بقى ان الموظفه المتمكنه اللي حلت مشكله الست هي نفسها ام ايتوكي. وبيطلب ايتوكي من امه بقى تقلل الدروس ديت، لكن هي بترفض رفض قاطع. وبعد كده بيجي يوم دراسي جديد ولسه برضه لينا ماشيه ورا زعيمنا، ولما بيروح يفتح الخزنه بتاعته علشان يجيب الجزمه بيلاقي في الخزنه بتاعته بقى كده جواب غرامي، وبيكون يعني الجواب ده من واحده كده يعني بتكرش عليه، وبيكون المسكين طول اليوم مش مركز في حاجه خالص وعمال يفكر فيها لحد ما فعلا راح وقابلها، والصراحه هي تستاهل على الاخر. وبنعرف ان اسمها تساباكي وبتفضل بقى تمدح فيه، لكن في الاخر بتطلب منه بكل جراءه كده عيني عينك انه يخرج معاها في موعد غرامي. وبعد كده بيرجع يتوكل على البيت ومبسوط على الاخر حقه طبعا ما انت فاهم. وبعدها بيلاقي امه واقفه بتطبخ له وبيفاجئها ان عنده ندوه اعلاميه في المدرسه فمش هيقدر يروح درس الجمباز ده، لكن امه بقى الذكيه كشفت الليله كلها وبتقول له انت ارتبطت ولا ايه. وبيفضلوا هما بياكلوا كده يحكوا عن حكايه ارتباطه بالبنت دي، وفي وسط ما هما مبسوطين كده امه قالت له بكل جديه لا مستحيل ده يحصل. وده طبعا عصبه جدا وخصوصا انه مش فاهم تصرفات امه ولا اسباب رفضها اصلا. وبعد كده تاني يوم بيتكرر والاول مره يخرج عن طوع امه ويخلع بقى من درس الجمباز ويروح يقابل تسوباكي دي اللي بتعزمه فورا كده ومن غير مقدمات على بيتها. وبعد كده بيلاقي نفسه في اوضه كده كلها بنك في بنك، وبتقدم له تسوباكي مشروب ضيافه وبتفضل قاعده جنبه وبتحاول انها تقرب منه، لكن ايتوكي بيتفزع بيقول لها احنا لسه متعرفين على بعض ايه في ايه. فبعدها بيبص ايتوكي بيلاقي واحد تحت السرير، ايه ده بجد، وهوب اخد ليه سكينه تحت عينه والدنيا بعدها بتتقلب وحد بيرمي قنبله دخان ومحدش بيشوف حاجه، لكن بيكون في كتير جدا عايزين يقتلوا ايتوكي باي طريقه. وفي وسط ده كله بقى بتطلع لينا بتشده من وسط كل حاجه وبتحميه، وبعدها على طول بتحدفه من البلكونه وبيجي حد يلقفه قبل ما يقع وياخده بعدها وبيرميه في السياره وبيمشوا. وبعد كده بيفضل يزعق في السياره افتكر نفسه اتخطف، وبيلاقي واحده كده يعرفها وبنعرف ان اسمها ريها، حتى السواق طلع يعرفه اسمه كوزو. وبعدها بتيجي سياره من وراهم وبتحاول بكل قوتها انها توقف عربيتهم لحد ما العربيتين بيخبطوا في بعض
بعض وبتقوم بينهم حرب وضرب. ولما بيحاول ايتوكي يفتح عينه بيلاقي نفسه اتخبط على دماغه، وريها بقى بتفوقه فورا وبتخرجه بره العربيه وبتخليه يهرب بسرعه لطريق يوديه المدينه. بعد كده زعيمنا بيفضل يجري لحد ما بيلاقي نفسه في مكان ضلمه، وبيخرج ليهم العدم ضابط شرطه بيحاول يهديه. ولسه يا دوبك ايتوكي رايح يطمن بيلاقي واحد بيجي من ورا الضابط ده وبيقتله، وعلى طول بيضرب ايتوكي وبيكومه على الارض وبيربطه. بعد كده بقى بيظهر من وسط الضلمه دي شخص ما كانش حد يتوقعه خالص. فاكرين بقى الموظف الهطلايا اللي اسمه توكاسادا؟ هو ده بقى، وبيكون برضه في صف ايتوكي. المهم بقى ان توكاسادا بقى ولينا بياخدوه في العربيه على مكان غريب كده، وبينزل بقى وهو مش فاهم اي حاجه خالص. بعد كده بيدخل بيت غريب في ناس غريبه، وبتطلع من جوه واحده بيقولوا لها بقى الزعيمه، وبيتفاجئ ايتوكي ان الزعيمه دي تبقى امه. بصراحه بقى الواد عقله هيشت منه، وبتعرفوا الزعيمه على نفسها وبتقول له احنا شينوبي من قريه ايغا. وساعتها بقى استغرب جدا وراح قال لهم بقى هو انتوا نينجا؟ فقالت له ايوه بالظبط كده احنا نينجا. وبتشرح له امه بعد كده ان في فرق نينجا كتير عايشه وسط الناس وماشيه على قواعد معينه علشان يعني ما يبقاش في نزاعات بين النينجا وبعضهم. لكن بقى نينجا كوغا وهي طبعا الاقوى حاولت تكسر القواعد دي وعايزين يسيطروا على قريه ايغا، والناس دول هم نفسهم اللي كانوا بيجروا وراك علشان يخلصوا عليك. بيستغرب طبعا وبيسالها ليه وانا مالي بكل ده؟ فبتقول له بقى الزعيمه لانك ليك الشرف انك هتبقى خليفه قريه نينجا ايغا 19، وان انت هتبقى نينجا. وما زال يعني بياخد صدمات لحد ما جاب اخره. الزعيمه بقى بتستنى رد فعل ابنها وبتقول له انت عندك كل المقومات اللي تخليك نينجا. ولما بيرفض بقى بيقول له واحد من العيله الخطيره اللي قاعدين ان كده كده نينجا كوغا بتجري وراك ومش هتسيبك في حالك. وبيكون زعيمنا ايتوكي اصلا متعصب ومتلخبط ومش فاهم حاجه، وبيقول لهم طب ما تبلغوا الشرطه وريحوا دماغكم. لكن الراجل بيقول له هم اقوى بكتير من الشرطه. وفي النهايه بقى بتقول له امه خد قرارك. بعدها بيلاقي ايتوكي نفسه بيتسحل على الارض من توكاسادا، وبيقعدوا في حته ضلمه بره، وبيقول له من الاخر كده اما تكون نينجا زي عشيرتك او تختار انك تموت. بيتعصب طبعا ايتوكي وبيقول له انا حياتي كانت طبيعيه جدا وكنت خلاص هدخل الثانويه مع اصحابي. برد عليه توكاسادا بمنتهى البرود وهو بينفخ دخان سيجارته. يبقى انت بقى يا معلم عايز الحل التالت، وهو بقى ان ههربك من الهري والحوارات دي كلها. وعلى فكره يوميكا هي اللي طلبت مني اقول لك كده لو مش وافقت انك تبقى نينجا. اتفاجئ طبعا ان امه واللي هي الزعيمه تطلب الطلب ده، وهنا بنعرف ان امه اسمها يوميكا. وبيحكي له في اللحظه دي ان ابوه هو اللي كان زعيم ايغا، ويوميكا امه هي اللي بقت الزعيمه وشالت الحمل لوحدها. ويوميكا امه بقى اتحملت عبء قريه ايغا كله على دماغها، ودلوقتي كمان هي اللي بتسمح لك انك تهرب وتسيب المسؤوليه كلها. يعني من الاخر كده توكاسادا اللي بيعمله انه بيستعطفه علشان يتراجع عن قراره. وفعلا بيصرخ زعيمنا باعلى صوت وهو يا عيني حاسس بانه واطي، وقال لا مستحيل اسيب امي لوحدها ابدا. وبعد كده في بيت في مكان ضلمه وبين الاشجار بتتجمع مجموعه واضح انهم بيكرهوا نينجا ايغا كره العمى. واحد منهم بقى بيقول ان ايتوكي موجود في مقرهم الرئيسي ومش هيقدروا يقتلوه دلوقتي، وخايف جدا من عقاب نينجا كاغا. واحده منهم واضح انهم حارقينها قوي يعني بتتوعد لنينجا كاغا، لكن لسه الصراحه ما نعرفش حوارهم ايه. وبننتقل بقى زعيم في مكان كبير كده شبه غرفه الاجتماعات الضخمه، وبيكون جوه مبنى كبير وبتتجمع فيه مجموعه من الناس وبيكون على راسهم راجل شعره ابيض تحسه كباره كده، وبنعرف ان اسمه كيدو زعيم عشيرة كوغا قاعد على كرسي الرئاسة. واحد بقى من الحضور بيسأل التاني هي الهجمات اللي كانت على ايغا من عمالك انت؟ فرد وقال له واللي عندك هاته بقى. وكلمة منه على كلمة منه فضلوا يتخانقوا مع بعض لحد ما الراجل الكبار كيدو قاعد يستمع لكلامهم وقام خابط بعصايته على الارض علشان يخرسوا. وقال لهم بعدها الخلافات الداخليه دي ملهاش اي فايده، احنا اقوى من كل النينجا بكتير وبالذات عشيره ايغا اللي هي اصلا بتعاديها. وبعد كده بننتقل لزعيمنا اللي بيصحى من نومه يعني مخضوض، وبتدخل عليه ريها وبتقول له يلا قوم افطر بقى ونشوف ورانا ايه. وبيقعد معاه وهنا بتصدمه بانه مدرسته اللي كان فيها دي خلاص بح، وبتديله تابلت بقى عليه اعلان لاكاديميه نينجا كوكوتن واللي فيها يتعلم كل حاجه عن النينجا. لكن الاكاديميه دي في مكان مخفي بعيد عن الناس، وهو المفروض يعني ان هيروح وهيعيش في المساكن بتاعتهم في امان. وعلشان تطمنه وتريح قلبه بتقوله انها تحت سلطه امن النينجستو، ويا دوب لسه هيرتاح ويطمن قالت له علشان تتقبل في الاكاديميه دي لازم تمر بامتحان الاول، والامتحان محدش يعرف مكانه الا يوم الامتحان. وبعد كده بنشوف يوميكا وهي بتمارس يومها بشكل طبيعي جدا في السوبر ماركت لحد ما بيقف قدامها 2 رجاله ضخام كده وبيكون شكلهم مريب. وبعد كده بنرجع تاني لزعيمنا اللي بيخنق ريها باسئلته الكتيره وبيسالها عن مجلس امن النينجستو ده. فقالت له ان قبل كده زمان حصل حرب بين العشائر وبعضها وتاسس
وبيأسس المجلس ده علشان يفض النزاعات بين العشائر ومبقاش فيه حروب تاني. وبنرجع بقى للسوبر ماركت من تاني، وبيكون برضه لسه الراجلين موجودين هناك، وبيطلعوا بقى تبع مجلس امن نينجستو ده، وبيحاولوا انهم يضايقوهم يعني في اكل عيشهم، لكن الزعيمه بتحتوي الموقف وتوافق على اي حاجه بيقولوها. وبعد كده بيتجمع ايتوكي اخيرا مع امه في بيتهم وبيبداوا ياكلوا، لكنه بيقول لها يعني قد ايه هو قلقان من الاكاديميه اللي هو رايحها دي. وبعدها بيبص لصوره ابوه وبيسالها عنه، وبيقول لها اكيد ابويا يعني ما ماتش في حادث زي ما قلتي علشان هو نينجا وكده. لكن يوميكا بقى بتفضل تتوه في الكلام وبيكملوا اكلهم. وبعد كده تاني يوم بيجي اليوم المنتظر، يوم اختبار دخول ايتوكي الاكاديميه، وبيقول لهم زعيمنا هو مش المفروض كنت اتدربت على اي حاجه بدل ما انا رايح مش فاهم حاجه كده؟ فبتقول له لينا هتفهم كل حاجه في وقتها. وبعدها بتيجي مكالمه لتوكاسادا، وده على فكره اللي هيوديهم، وبيكون سبب المكالمه دي انهم بيعرفوا اخيرا مكان الامتحان. وبعد كده بيطلعوا بربطه المعلم كلهم على مكان زحمه موت، وبعدها بيشجعوا توكاسادا، وبيدخل هو ولينا سوبر ماركت كبيره، وبيروح عند العامله وبيسالها فين وجبه النينجا، وبتاخدهم العامله على ممر بيدخلوا منه، وبيوصلوا الغرفه فيها تلاميذ بقى ومدرس بيشرح حاجه تبان عادي خالص. وبيبدأ المدرس في شرح الامتحان، وبيكون عبارة عن لعبة استغماية. أيوة بالظبط كده يا زعيم، لعبة استغماية، واللي هيفوز فيها ومش هيتقفش لمدة 10 دقايق هيبقى عدى ونجح في الامتحان، واللي هيتقفش قبلها يبقى سكة السلامة. ومن حسن حظ أو سوء حظ زعيمنا اللي هتلعب قدامه في الاختبار واحدة يعرفها كويس قوي، وهي توساباكي اللي أوهمته بالارتباط قبل كده. وبعدها بيبدأ فعلا وقت الاختبار، وبتطلع شريكته في اللعبة علشان تستخبى وهو بيطلع يدور عليها. وفي وسط كل ده بقى في اعداء بيحاولوا انهم يخسروا ايتوكي، لكن توكاسادا بقى ماشي وراه وبيحميه، واي حد بيحاول يعطله بياخده على جنب كده. فهمني طبعا انت يا زعيم. وفي وسط بقى ما ايتوكي بيدور على المنافسه بتاعته وبيلاقي جنبه لينا، وبتعرفوا لو هم اكتشفوا اني بساعدك احنا الاتنين هيتم استبعادنا، وبتعرفوا كمان ان في نينجا من كوغا تسللوا المكان وعايزين يخلصوا عليك. وطبعا هنا ايتوكي اتخض جدا وبيقول لها يلا نهرب من هنا، فطمنته وقالت له ما تخافش، انا والعم هنخلص عليهم وانت هتكمل الاختبار بتاعك عادي جدا، اوعى تخاف احنا في ظهرك. وبيحاولوا يصدوا اي ضربه تيجي على ايتوكي. بتروح لينا بقى على مكان توساباكي اللي هي فيه، وبتحصل خناقه كبيره قوي بينهم، والاتنين بقى بيفضلوا يطحنوا في بعض. بس توساباكي بقى عندها قوه تخفي، وراحت قايله لها باي بقى وخلعت علشان تخلص على ايتوكي وتخسره في الامتحان. بس بقى في اللحظه دي بيجي في بال زعيمنا خطه جهنميه، بيزعق وبيقول ان في حريق وبيرش من طفايه الحريق، وبعدها بيرن جرس الحريق، وبيستخدم تقنيه الميه مع النار مع بعض كده، وبكده بيكتشف مكان توساباكي، وبتخسر اخيرا بقى وبيمسكوها، لكنها مش هتسكت وبتقول له بقى هقتلك يعني هقتلك يا ايتوكي. وبعدها بقى بيطلعوها بره، وللاسف برضه زعيمنا بيخسر هو كمان لانه بيكون الوقت خلص. بعد كده كلهم بيركبوا العربيه، وبيقول له توكاسادا انت لازم تختفي لحد ميعاد الاختبار اللي جاي، لكنه بيرفض وبيتعصب عليه. والغريب بقى في الموضوع كله ان فجاه بيجي تليفون لتوكاسادا بيقول له فيه ان ايتوكي نجح في الاختبار. وبعد كده بقى بيروح راجل من مجلس امن نينجستو للمكان اللي بيجتمع فيه اعضاء عشيره كوغا، وهناك الراجل ده قابل كيدو زعيم عشيره كوغا، وقال له ان توساباكي اتقبض عليها، ومش اتقبض عليها لوحدها لا، ومعاها 4 بتهمه مخالفه القوانين ومحاولتها يعني لقتل ايتوكي. كيدو بقى قال له هم اصلا كانوا هربانين من عشيرتهم وشكرا لانك مسكتهم. يا دوب لسه بينزل الراجل ده من مبنى اتصدم بخبر انتحار توساباكي. بعدها على طول ايتوكي بيروح على مدرسته القديمه علشان يودع صحابه، علشان خلاص يعني ما عادش هيروح المدرسه من تاني. وبعد كده في بيت العشيره بتوصيه امه انه ينتبه لدروسه، وبيوضحهم بقى وبيروح مع توكاسادا على الاكاديميه الجديده، وبتكون طبعا معاهم لينا. واول ما بيوصلوا بيلاقوا محطه شكلها غريب قوي، بينزلوا وبيستنوا القطر، وفعلا بيطلع قطر غير اللي احنا نعرفه. ركبوا بعدها القطر ده، بس زعيمنا ما سابش لينا في حالها وهرها بقى اسئله على كل حاجه. وبعد كده بيوصلوا بالسلامه وبيدخلوا الاكاديميه اللي كل حاجه فيها مبهره. بعدها بتقف بنت كده علشان تتعرف عليه، واول ما بتمشي لينا بقى بتزعله وبتقول له فوق من اللي انت بتعمله ده. والمسكينه اللي دايما شايفاه ساذج في كل حاجه بتلف وشها وبتسيبه لوحده. بعدها بيلف ينده عليها، قام خبط في شله شباب، واحد منهم بقى زي ما يكون بيشبه عليه، وهوبا بقى نطت بنت كده غريبه، وفي ثانيه بلفتهم بالكلام واخدت ايتوكي وخلعت منهم. وبتقول له البنت دي ان دول ناس خطر قوي ومش مجرد نينجا كوغا، يعني لو زعلتهم انسى دراستك هنا. وبيتعرف عليها، وهنا بنعرف ان اسمها كيري. بتساله كيري عن عشيرته اللي بينتمي ليها، واول ما بتعرف انه من عشيره ايغا بتتحمس جدا وبتقول ان كل الناس عارفاكم وعارفه برضو انكم فقراء جدا وعلى وشك الانهيار كمان. وبتبقى دي اول صحوبيه لتوكي. وبعد كده زعيمنا بيدخل ويا زمايله قاعه المحاضرات اللي بيتشرح فيها القواعد الاساسيه، وهناك الراجل بيعرفهم على اهم حاجه وهي قواعد النينجا ال3، وهي اوعوا تتكشفوا ولا تقتلوا ولا تخونوا، وبيدوهم يعني شويه نصايح مدرسيه كده. وبعد كده بيروح الفصل بتاعه وبيكتشف ان كيري معاه في نفس الفصل،
الجبل. بعدها ايتوكي بيطلع عشان يعني يتمشى شويه في المدرسه، لكن كيري بتفضل معاه بقى وبتختار له اكل على مزاجها من الماكينه. ولكن بنعرف ان في اكلات ما ينفعش غير نينجا كوغا بس هم اللي يطلبوها. وبتقول كيري انهم اغنياء جدا وعندهم السلطه والمال وعددهم كبير. وفجاه واحد من نينجا كوغا بيقوم بيتعصب على ايتوكي وحرفيا بيتكك له على اي حاجه، وقام زعله بقى وايتوكي مش فاهم فيه ايه، لحد ما واحد من نينجا كوغا قال له ان زعيم كوغا مات وانتم يا نينجا ايغا اللي قتلتوه. وبيفضل يحكي له عن بطولات زعيمهم اللي حرموهم منه، وبيزعقوا لايتوكي اللي في وسط كل ده ملوش ذنب في اي حاجه. وبعد كده بننتقل للسوبر ماركت اللي بتشتغل فيها ام ايتوكي وتوكاسادا، واللي بيسالها سؤال غامض: انت ليه ما قلتلهوش؟ فقالت له لم تكن الحقيقه واضحه، شكلهم كده مخبين حاجه بس لسه هنعرفها كمان شويه مع الاحداث. المهم بعد كده بيقف زعيمنا قدام مبنى مهول جدا وجامد، وافتكر بقى ان المبنى ده هو اللي هيسكن فيه وهيعيش فيه، لكن كيري بتصدمه وبتوديه بيت قديم. طب واللي فات ده؟ لا للاسف ده بتاع نينجا كوغا. بتقف كيري بقى وبتقول له ايه اللي حصل في الكافيتيريا ده؟ بص انا اسفه معلش انا خلعت وكان لازم انت كمان تخلع منهم. فرد عليها بقى وبيقول لها ما تقلقيش انا زي الفل. وبعد كده بيدخل زعيمنا يرتاح له شويه من المعارك اللي شافها النهارده. المهم بتدخل عليه لينا علشان تقلق راحته، وبتقول له ان كوغا كل كلامهم كذب وافتراء، وما تنساش هم اعداء ما ينفعش تسمع لهم. بعد كده بقى بيدخلوا في الجد وبيجي اول اختبار عملي للطلاب، وهيتعلموا في الدرس ده ازاي يلبسوا بدله النينجا. ومحطوط شنط معدنيه كتير فوق بعض، كل فرد فيهم ليه بدله بتاعته، لكن زعيمنا طبعا ما كانش عنده خبره بس قدر يلبسها. بنيجي بقى للاختبار التاني هو الاصعب، اسمه اختبار التعود على اداء البدله. هتروحوا بسرعه على البرج وتلحقوا الراجل العجوز قبل ما يخلص محصول المانجا. بعدها بقى اديتهم المدربه اشاره البدء، وهوبا انطلقوا كلهم يسابقوا بعض على الجبل. لكن ايتوكي فضل واقف محلك سر، بيقول لصاحبته لينا تعلموا اي حاجه تخليه يبدا، لكنها لاول مره بتستندل بقى وبتخلع تجري وراهم على الجبل. وفي الطريق اتنين من الطلاب بيستهزئوا بايتوكي علشان يعني هو زعيم ايغا التاني وازاي هو هفق كده ومش عارف يستخدم البدله. فبتقف بقى المدربه تزعل ايتوكي علشان مش عارف يجري بالبدله ويلحق زمايله، وبتهدده كمان انه لو ما راحش وراهم هيتم طرده. فبيحاول بقى ايتوكي بكل قوته انه يتحرك، وفجاه بيبص جنبه كده بيلاقي زميلته ريوكو واقفه، وبتفضل بقى تلعب في البدله يمين وشمال وتظبطها، وفي الاخر وقفت جنبه بقى وقعدت ترغي ولا يجي مليون كلمه في الدقيقه، بس يعني في الاخر قدرت تساعده وقالت له دلوقتي تقدر تتحرك. فبيتحرك بيها وبيبقى فرحان جدا لحد ما بيقع من فوق مرتفع وبيفتكر نفسه هيموت. بس بقى صاحبته اللي معاه دي بقى قالت له ان هو ده اصلا جوهر بدله النينجا، وهي عباره عن اسوره معدنيه كده بتمد البدله بالطاقه اللي تخليها يعني تستحمل حاجات كتير. وبتعرف بقى عن نفسها وبتقول انها من عشيره سياغا، وهي كمان المسؤوله من سنوات طويله جدا عن انتاج ادوات النينجا بما فيهم يعني البدلات والجواهر. وعلى الناحيه التانيه عند الجبل بيحصل هناك بقى صراع وحاجات كتير، كلهم بيحاربوا بعض علشان يوصلوا ويفوزوا بالاختبار ده. وبالاخص بقى لينا كانت مستموته على الفوز، لكن واحد من عشيره كوغا بيحاربها وبيمنعها، وبالرغم انه زقها من على الجبل الا انها اتمسكت اكتر واصرت تطلع. وبيكون الشخص ده من نينجا كوغا وهو اول واحد يطلع، ومن وراه لينا وناس تانية برضه قدرت تطلع. المهم ان ايتوكي وصاحبته بيطلعوا يجروا بسرعه علشان يلحقوا المسابقه، ولكن فجاه بيطلع لهم واحد من نينجا كوغا وجاي على موت ايتوكي، وايتوكي طبعا ما اداش رد فعل، بس لينا بقى هي اللي في ثواني جت وطيرته. وبعد كده بيكمل ايتوكي مع ريوكي بقى طريقهم للجبل، بس فجاه بيقول لها كملي انتي. وبيمشي شويه بيلاقي كيري صاحبته مرميه جنب شجره كده ومضروبه على تموت. المهم انه بيكمل وحاطط في دماغه حاجه واحده، انه ينتقم من نينجا كوغا واللي عملوه في صاحبته ده. ولما لقاهم كده بكل جراءه طلب منهم المانجا اللي سرقوها، وهوبا اتلموا عليه ومسكوه وادوا له علقه تمام، وهو برضه عمال يحاول يضرب بس هم اقوى منه. بيجي بعدها الراجل العجوز اللي كان على الجبل، وفعلا بقى بيوقف الخناقه دي، لكن بقى اللئيم ايتوكي برضه اخد حقه بطريقته، سرق منهم منجايه كده واداها لصاحبته كيري، وبعدها وصلها لمكان قريب كده عند صاحبته ريوكو. وبعدها راح للعجوز وافتكر انه هيديله يعني منجايه، لكن اداله صابونه واكلها. وبعد كده تاني يوم في المدرسه بيلاقي ايتوكي الكل بيتجاهله، وده لان نينجا كوغا امرته من محدش يتكلم معاهم خالص. وفي النهايه بقى راح هو ولينا علشان يجيبوا اكل، وجابوا نفس الطلب اللي هم مسمح لهم بيه من طلاب كوغا. المهم بقى في الناحيه التانيه تحديدا بقى في قاعه المحكمه، وبيكونوا بيحققوا كده في قضيه قتل زعيم نينجا كوغا، وبتجري واحده واضح انها مستعجله جدا، وبتبدا تركب الاسانسير وبتضغط على كل الارقام، وبنعرف انها رايحه مقر عمليه NSC. وبعد كده في المحكمه بيقول القاضي ان سلاح الجريمه مش موجود، لكن في ادله بتثبت ان سلاح الجريمه تابع لنينجا ايغا، وان المشتبه الاول في الجريمه دي هو توكاسادا. وبعد كده بنشوف البنت اللي كانت بتجري بتدخل دلوقتي المقر وبتعتذر عن التاخير، وهنا بنعرف ان اسمها كوزوكي، وبتكون لسه متعينه جديده معاهم، ووظيفتها بقى في NSC هي قائده القسم الاول. واول مهمه ليها بتكون انها تلاقي دليل على
ان توكاسادا هو القاتل، وبعدها بيدوها معلومات كده تساعدها في مهمتها، وبيوريها على كاميرات المراقبه ان عنده سرعه رهيبه بتخلي شكل تحركه زي الدخان كده. وبنشوف بعدها بقى توكاسادا وهو بيكون رايح لراجل كده شكل عامل فيه حوار، لان ساعه ما شافه رمى عليه آلة حاده، وبنعرف ان الراجل ده اسمه غانيتسو، وكمان هو زعيم عشيره سياغا. المهم بعد كده في الاكاديميه بتاعه تعليم النينجا بنشوف زعيمنا هو قاعد في الفصل، والمدرسه بتقول لهم ان في امتحان عليهم بعد يومين في ادوات النينجا، وبيجيب ايتوكي بقى كل الكتب اللي بتتكلم عن ادوات النينجا دي، وبيقول لصاحبته ريوكو علميني بقى كل حاجه. وبتيجي بقى من وراه كيري ولينا وبتقول له بقى انت هتفضل طول عمرك غبي كده؟ قال لها ما انا علشان كده بذاكر اهو. المهم بعدها بتشرح كيري ان الامتحان مش نظري اصلا، وانك علشان تنجح لازم تسرق الاجوبه. المعلمه هتخبي الاجوبه في مكان مجهول، والطالب اللي هيلاقي الاجوبه دي هو اللي هينجح. المهم يعني انهم بيشكلوا فريق وبيتعاونوا مع بعض علشان يدوروا على الاجوبه دي، والفريق كالاتي: كيري ولينا وريوكي وطبعا بقى زعيمنا. وبعد كده بنشوف مجموعه نينجا كاغا وهي قاعده متقدره يعني من ايتوكي، وناويين ليه يعني على نيه سودا. واحد منهم بقى بيقول لزميله اللي بنعرف ان اسمه سوزاكو: انت خلاص كده هتسيبه كده؟ قال له بقى في الوقت المناسب هتصرف ما تقلقش. وبعد كده بيبدا التدريب على الامتحان، وبيكسر بقى ايتوكي ده كده وبتختفى ريوكو منه، وبتقول له ان دي يعني مهنتها اصلا وما تزعلش. فريوكو بقى بتقول له رمز وبتساله انت تعرف دي عشيره مين؟ قال لها عشيره سياغا. فبتعرفوا ان كل ادوات النينجا الموجوده في المدرسه عشيرتها هي اللي صنعاها. ولما ريوكي بقى بيلاقيها انها حابه الحوار ده بيسالها انت نفسك تبقى حرفيه ادوات نينجا صح؟ فقالت له يا ريت الامور بالبساطه دي. وبتحكي له ان ابوها هو زعيم عشيره سياغا، وابوها بقى منحها انها تاخد منصبه، وده بسبب يعني ان هو يعني محتاجها انها تعيش حياه عاديه حتى بعد ما تتخرج مش هيكون لها علاقه بالنينجا. وبعد كده بيجي الليل وبيفضل يتوكي سهران وبيتكلم لينا اللي مكلفها دايما بحمايته. المهم ان هو بيفضل يتكلم معاها كده وبيقول لها انا مش عارف بصراحه هبقى نينجا ازاي يعني هبقى زعيم عشيره؟ هو ليه اصلا ما حدش تاني هو اللي ممكن يكون الزعيم بدالي، او حتى ممكن انت؟ فبتقول له انه لازم بالوراثه، بس مش كل النينجا نفس الشيء. فسالها بقى بكل صراحه كده وقال لها انت هترضي اصلا ان انا اكون الزعيم بتاعك؟ فترددت شويه كده، لكن في النهايه قالت له انا كده كده هطيعك. وبعد كده بنروح لتوكاسادا اللي قاعد مع صاحبه، وصاحبه بيقول له انا فكرتك عملت حاجه لما سمعت ان الامور مش تمام بين نينجا كاغا وايغا. فبيقول له توكاسادا يا عم انا موظف غلبان ويعني المرتب بتاعي ضعيف. فصاحبه بيضحك كده وبيقول له تفتكر لو الاداه دي اديتها لايغا ممكن يعني تشتريها مني؟ بس توكاسادا بقى بيقول له ان ايغا معاش فلوس، شوف حظك بقى مع كوغا ولا حد تاني. وهنا بقى بيبدا غينيستو يشرح له انهم بقوا يهددوه لو مش نفذ لهم مجموعه معينه كده من الادوات الخطيره، واللي بقى هتخلي كل العشائر تحت سيطرتهم، وكمان هينهوا عشيره سياغا. وبعد كده بيروح لمكتب شكله عادي خالص بيشتغل فيه راجل امن مكتبه بقى وحط على الست المسكينه مهام اكتر، وده بيخليها حزينه ومجبوره. وبعد كده اتجمع الفريق الرباعي علشان يشوفوا هيعملوا ايه في الامتحان، خصوصا يعني ان الاجوبه اتحطت خلاص في الخزنه. وفجاه بيدخل اتنين وبيطلبوا انهم ينضموا الفريق بتاعهم، لكن بقى توكي بيسالهم هو ده مش هيسبب لكم مشاكل مع كوغا؟ فقال له واحد منهم انا شفت قد ايه انت شجاع وانا حابب اكون زيك. وفرحت بقى المجموعه انهم كتروا ووافقوا بقى على انضمامهم. وبعد كده بنشوف توكاسادا واقف في الضلمه من وراه بتراقبوا الموظفه كوزوكي. فبنرجع تاني بقى للمجموعه اللي قررت انها تشتغل في الامتحان بالليل، وكلهم بيلبسوا بدله النينجا معاهم ادوات ولاسلكي. وريوكو بقى بتدي لايتوكي اداه كده واضح انها من اختراع عشيرتها، والاداه فيها كاميرا وفي نفس الوقت سلاح. المهم انهم دخلوا غرفه الخزائن واللي موجود فيها المدرسه، ولما خلاص من خلال الكاميرا قدروا يعرفوا اماكن كل حاجه، ايتوكي قال للاداه ارجعي، وهي راجعه يا عيني خبطت في حاجه ولفتت نظر المدرسه، وفي اقل من الثانيه بيطلعوا يجروا من الشباك على السطح، وبتزحلق منهم ايتوكي وبتمسكوا لينا وريوكو بسرعه. المهم ان كيري وريوكو يحاولوا انهم يعني يلهوا المدرسه على قد ما يقدروا علشان ياخدوا الاجوبه بسرعه. وبعد كده بقى بنشوف توكاسادا بيدخل مكان غريب وبيجري بسرعه عشان الكاميرات مش تلقطه. وبنرجع تاني بقى للاكاديميه، والمدرسه بقى كانت اذكى منهم واخدت معاها مفتاح الخزنه وطلعت تجري ورا كيري وبقيه المجموعه، وفي منهم اتمسكوا من مجموعه تانيه. وفي غرفه الخزائن بقى طلعت ريوكو اداه كده وقالت لايتوكي انها تقدر تفتح بقى الخزنه، لكن خلي بالك ده يعتبر غش. وبالفعل فتحت الخزنه بقى، وبسرعه كلم ايتوكي بقيه المجموعه قال لهم انسحبوا كلكم بسرعه. وبعد كده بنروح لتوكاسادا اللي بتراقبوا كوزوكي في مكان غريب جدا، لكنه بيستخدم الاداه اللي اشتراها من غينيتسو، وبتطلع في كاميرات المراقبه وبتفضح كوزوكي اللي بتنزل وبتلاقي الكل حواليها. توكاسادا بقى بيستغل ده في انه بيهرب بمنتهى الروقان. بعدها بقى بتروح كوزوكي بمنتهى الشجاعه لرئيسها المباشر وبتقول له انها للاسف فشلت وفقدت اثر توكاسادا. فقال لها يعني معنى كلامك كده اللي انت عايزه تسيب المهمه؟ فقالت له لا اديني بس فرصه تانية. فبيوافق رئيسها انه يديها فرصه تانية. وبعد كده بيجي اليوم الموعود، يوم امتحان ادوات النينجا. والمفاجاه بقى اللي طيرت عقل الفريق ان الاسئله كانت مختلفه، وده بسبب انها اتبدلت من الخزنه، والوحيده اللي قدرت
تحل امتحان ادوات النينجا كانت ريوكو، وفي وسط صدمتهم كلهم قالت لهم ما هو طبيعي، ما انا عشيرتي هي اللي بتصنع الادوات دي. وبعد كده في اجتماع سري لعشيره ايغا بيقول لهم توكاسادا على اللي اكتشفوا، وهو ان عشيره كوغا هدفها الاول والاخير انهم ياخدوا جوهر النينجا السري. وطبعا كلهم اتخضوا، وراحت قايله ريها انها افتكرت انه مش موجود اصلا، فقالت لها الزعيمه هو موجود لكن مع الاسف يعني مش هقدر اوريه لحد، وهم عايزين ياخدوه علشان تم ما بينهم حرب. بنرجع بقى للاكاديميه وبتعاقب الفريق الخسران بانه ينظف المدرسه كلها. بعدها بتاخد لينا على جنب كده وبتقول له في خاين في الفريق، لان طلاب كوغا كانوا عارفين ان احنا هنختار اي خزنه، وعلى اساس كده بدلوا ورق الامتحان. بيفتكروا سوزاكو بقى من عشيره كوغا زعيمهم اللي بيتهموا ايغا انهم يعني قتلوه، وبيبان قد ايه كان بيحبه. وبعد كده بروح للاكاديميه اللي بتعلن فيها المدرسه بتاعتهم من امتحان نهايه الفصل الدراسي هيكون كمان اسبوعين، والامتحان كل الفصول بتشترك فيه، والامتحان ده خطير جدا واكيد يعني في طلاب هتتصاب فيه. هيتوكي بيكون خايف ومتوتر جدا، لدرجه بعد نهايه الحصه بيروح لكيري وبيسالها موضوع الحوادث ده شائع يعني، فقالت له ايوه يمكن شخص او 2 يتصابوا، ولا وممكن اصلا 10. فبتيجي لينا بقى علشان تاخد زعيمنا على اوضته، وهم ماشيين في الممر في امان الله بيعدي بقى جنبهم سوزاكو وبيقول له ايتوكي هقتلك. وبعد كده في مقر NSC بيناقش المدير اللي كوزوكي وبيقول لها كوغا اقوى نينجا سيطرت على اغلب العشائر، فبتقول له بس قوانين النينجا بتمنع العنف، فقال لها ما هو اشتراهم بالفلوس مش بالعنف. فتعصبت كوزوكي جدا، وبيكمل كلامه كان زعيمهم كيشينامار كان راجل مسالم جدا وبيخطط ان العشائر كلها تكون مع بعض ومسالمه. فقالت له بس ما فيش مبرر لان ايغا تقتله يعني، فقال لها خلي بالك لان المساله لو ما اتحلتش هتقوم حرب وهيروح فيها ابرياء كتير. وبعد كده بقى بنروح لاجتماع نينجا كوغا للاشرار، وفي نهايه الاجتماع ده بقى بيقول هوسن اللي هو ابو الطالب سوزاكي استنى انت شويه. بعدين بيسالوا على ابنه واخباره ايه في الاكاديميه، فالزعيم كايدو بيبشروا ان ابنه هيكون المرشح الاول للزعامه بعد ما يتكل. وبعد كده بيجتمع فريق الامتحان وبيحاولوا يتفقوا هيعملوا ايه، لكن ايتوكي بينسحب وبيقول لهم اسف مش هقدر اضركم، وبتروح وراه لينا وبتشجعه على قراره ده. وبعدها بيروح على اوضه ايتوكي وبتقول له لينا انهم هيهجموا على سوزاكي يوم الامتحان، فقالت له على فكره بقى هو عينه عليك وعاوز يقتلك، فانا ههجم عليه واخلص انا عليه، اما انت بقى دورك تلهي بقى نينجا كيغا. رفض برضه زعيمنا ان لينا تحارب سوزاكو علشان ما يحصلهاش حاجه، لكنها قالت له دي اوامر من الزعيمه يوميكا. فاستغرب جدا ايتوكي ان ما عندهاش مانع تموت في سبيل حمايته، وكان طبعا متعصب جدا لقوانين النينجا. خرج زعيمنا وهو متعصب وزعل لينا وقال لها ما تجيش وراه. وبعد كده بنشوف يوميكا بقى وهي قلقانه جدا على ابنها في الاكاديميه، وبتسال ريها هو المكان اللي هو فيه حلو وممتع ولا لا، فبتسالها ريها انت قلقانه عليه، فقالت لها انا خايفه يكرهني. وبعد كده بنشوف زعيمنا بيتمشى مع نفسه بالليل، وفجاه بيطلع ليه راجل عجوز كده بياخده معاه على السطح بيتاملوا وبيشربوا مشروب سخن. ايتوكو بقى سال الراجل العجوز هم النينجا قتله، وقال له من قوانين النينجا انك انت ما تخونش حد ولا حد يكشفك ولا تقتل حد. وقال له ايتوكي بس انا ابويا مات لانه نينجا، والنينجا ايغا قتلت زعيم كوغا وانا كمان هتقتل. فالعجوز قال له مفيش عالم مثالي مفيش فيه قتل، وعلشان كده عبء النينجا كبير. بعدها بقى شكروا ايتوكي ومشي. تاني يوم بقى بيكون ايتوكي لابس بدله النينجا بتاعته، وبتقول له لينا خد جوهر النينجا بتاعي وانت تفوز، وبتفضل بقى تضربه لحد ما يهرب منها ويخلع. وبعد كده بيقعد ايتوكي بقى مع لينا علشان يتفقوا على خطه للامتحان، وبعدها بترمي الورقه في الزباله وبيمشوا. بيجي بقى طلاب نينجا كوغا وياخدوا الورقه دي وبيعرفوا الخطه، وهنا سوزوكي بقى يا زعيم ما صدق علشان يخلص على ايتوكي، فبيتفق بقى مع فريقه على خطه علشان ينتقموا لزعيمهم اللي مات. وبكده يا زعيم بتيجي الليله الكبيره يوم الامتحان، بتقول بقى فيها المدرسه الفائز هو اللي هيقدر ياخد جوهر نينجا من اي طالب، وده طبعا قبل الوقت المحدد، واللي هيفقد جوهر النينجا يبقى هو الخسران. بعد كده بتمشي لينا علشان تبدا الخطه، وحتى فريق كوغا بداوا في تنفيذ خطتهم وانطلقوا على مكان ايتوكي علشان يموتوه. واول بقى ما بيدخلوا بيلاقوا دخان بيخنقهم، وبتقول لينا للخاين كويس اللي انت عملته ده، خلصت من عدد منهم بفضلك، وده لانه هو اللي اخذ الخريطه من الزباله واللي طبعا كانت سايباها لينا على عمد، مش سهله يعني برضه يا زعيم. ايتوكي بقى بيقابل الخاين واللي بيفضل يتحايل عليه ويقول له انا لو ما كنتش عملت كده كانوا هيأذوا عشيرتي وانا كنت مضطر. بيتفق الخاين مع ايتوكي انهم هيستدرجوا واحد منهم، ولما بيستدرجوه بيهجم عليه ايتوكي، والمفاجاه بقى انه بيكون سوزاكو بس كان لابس قناع تغيير شكل، وعند لينا برضه كان لابس قناع مخليه كانه سوزاكي، ويتلموا عليه كلهم بقى وبيحاربوه. لكن هي بتطلع قويه جدا وبتحاربهم لدرجه ان لما ما قدرش عليها فجر المكان كله. ولسه سوزاكي بيجري ورا ايتوكي وفضل يجري وراه كتير في الغابه، وعمل ايتوكي حركه صايعه جدا، اختفى فجاه وفضل يرمي في اسلحه لحد ما في لحظه خرج وبوظ جوهر النينجا بتاع سوزاكو، وقال له انا بس مش عايزك تبقى قاتل، واغمى عليه بعدها. ولما فاق لقى نفسه في المستشفى واصحابه حواليه. وبعد كده بنشوف توكاسادا بقى وهو داخل في منطقه غريبه وضلمه، واستخدم بعدها التخفي علشان يدخل المجاري الهوائيه. وقتها بقى كانت بتراقبه كوزاكي ومعاه في نفس المكان، وفجاه بيظهر ليها وبتتخض. ولما بيخرجوا من المكان بقى بتساله لما انت عارف
عارف اني براقبك، ما قلتش ليه؟ بص لها كده بتناكه وقال لها شوفي شغلك. وبعد كده بنرجع تاني للفصل، وبنلاقي بقى ايتوكي حزين جدا علشان اللي عمله الخاين. وبتيجي كيري بقى وبتهزر معاه. بعدها كيري بتروح عند سوزاكو وبتهزر معاه برضه، بس بيتضح بقى يا زعيم ان كيري هي الخاينه الحقيقيه. بنشوف بعدها شخص غريب كده بيتكلم مع كيري وبيقول لها ان القتل والسرقه والانتهاك هو طريق الشينوبي، عايزك بقى تخدع الكل علشان ده قدرك في عشيره فوما. وبعد كده بتيجي الاجازه الصيفيه واللي فيها بقى بتستقبل يوميكا اصحاب ايتوكي الفتره كده في بيتهم، ومنهم بقى الخاينه كيري طبعا. وبيوصلوا البيت وكانوا فرحانين جدا ومرحبين بيهم قوي. فقال لهم زعيمنا بقى ان النهارده ذكرى وفاه والده وهو مش هيكون معاهم النهارده فبراحتهم يعني. فبتروح كيري بقى عشان تلف في البيت شويه، فبتلاقي انه مليان فخاخ في كل حته. فبتبعت رساله غريبه قوي عن طريق عصفوره لسوزاكو وبتقول له بقى على كل حاجه شافتها في بيت ايغا. وبنشوف سوزاكو بقى بيدخل على ابوه وبيقول له انا عاوز اكون معاكم في الاعتداء الجماعي على عشيره ايغا، لكن ابوه بقى رفض وقال له كفايه اللي ماتوا بسببك من نينجا كوغا. لكن سوزاكو مصمم بقى وقال له مش هخسر تاني ما تقلقش. فابوه قال له بقى مش كنت عاوز تنفذ وصيه زعيمك وهي ان السلام يعم وما يكونش فيه نينجا؟ فتفاجئ سوزاكو وقال له انا المره دي مش هسكت على فكره. المهم بعد كده بننتقل لمنظمه NSC وفيها بتقول كوزوكي ان وهي بتراقب توكاسادا اكتشفت ان نينجا كوغا ناويين يصنعوا حاجه بجثه كيشيمارو زعيمهم. وبتكلم موظف تاني وبيقول ان كوغا بقى ناويين على حرب قريب جدا ضد ايغا. فبيتكلم كوزاكي وبتقول ان المفروض يتعقبوا كوغا علشان ما يحصلش حرب حقيقيه، لكن القائد بيرفض وبيقول لها ركزي بس في مراقبه توكاسادا. وبعد كده بيسوق توكاسادا بالسياره مع يوميكا وايتوكي وبيروحوا مع بعض المستشفى علشان يزوروا جوز ريها اللي بتحكي لايتوكي انه مات في واحده من المهمات. وبنشوف بعدها يوميكا مع ابنها عند قبر ابوهم بينضفوه، وهناك كانوا بيدردشوا دردشه نكد. قالت له ان المرحوم ابوه كان بيرحب باي حد يدخل عشيره ايغا، وبتقول له كمان ان ابوه مات في مهمه كانت مع توكاسادا، وعلشان كده بقى توكاسادا حاسس بالذنب. وكمان جوز ريها انا اللي بعته في مهمه خطيره وهي كمان برضه حاسه بالذنب. وبتقول كمان ان النينجا لازم يتحملوا خطايا كتير. وبعد كده بياخد زعيمنا اصحابه البنات على السوق يتسوقوا معاه واللي هم ريوكو ولينا والخاينه كيري، وبيروح يقف عند بتاع الخضار بيلاقي الكل بيسلم عليه، وكمان بيطمنوا على تدريباته وعلى الاكاديميه بتاعته وبيدوله شويه نصايح. فاستغرب جدا ان كل دول نينجا. بعدها بتندى عليه ست عجوزه كده وبتديله شوكولاته، فبيفتكرها يعني شوكولاته عاديه، لكن اول ما بيفتحها بيلاقي فيها امر باصطياد 100 سمكه. بياخد بقى البنات وبيروح على البحيره علشان يصطادوا، وهناك بتساله الخاينه كيري مين اجمل واحده فينا، وهو بقى بيختار يوكو. الوحيده اللي واخده الموضوع جد فيهم هي المقنعه لينا، وعلى طول بتستخدم مهارتها في الصيد. والحقيقه بقى ان كلهم بيستخدموا مهارتهم في الصيد وبيتنافسوا على مين يجمع اكتر. وبعد كده بيقعد يتوكي مع الخاينه كيري وبتحكي له ان اهلها ملهمش عشيره، هم بس نينجا يعني منفردين، وده بخلي حياتهم دايما صعبه لانهم يا اما منبوذين او مطرودين. وقبل ما تكمل بنرجع لماضيها لما كان ابوها بيقول لها اوعي تثقي في حد وبيضربها، وبيقول لها ان الكذب والتظاهر والجرائم البشعه هي الوحيده اللي هتنجي عشيره فوما. بنرجع بقى للوقت الحالي، بيقول يتوكي الكيري قد ايه هي شخصيه مهمه ومساعده، ولولاها ما كانش هيبقى نينجا اصلا لانه يعني اتعلم منها حاجات كتير. وبعد كده بيجيبوا كل السمك اللي اصطادوه وبيودوه بقى لريها وكوزو، بس يتوكي بيسالهم هتعملوا ايه بالسمك ده كله. فقالت له ريها كل سنه بيجي ناس علشان تفتكر الزعيم. فبيقول لها بس انا ما كنتش اعرف حاجه عن الكلام ده خالص. فكوزو بيقول له كنا بنخفي عنك كل حاجه تخص النينجا. البنات بقى زعيم بيعرضوا عليهم انهم يساعدوهم، فبيدخلوا معاهم المطبخ وبعد كده بيعملوا وليمه اكل كبيره جدا بياكل منها ناس كتير. وبيقولوا يتوكي ياه كل الناس دي بتساعد في الاكل والطبخ والغسيل. فتوكاسادا بيقول له ان الناس دي كلها جايه علشان خاطر يوميكا لانها بجد وقفت جنب كل واحد فيهم لما مات زعيمهم. حتى لينا ما كانش لها حد، يوميكا بس وقفت جنبها وربتها، وعلشان كده لينا بتعمل اي حاجه علشانها. ومش هي وبس، ناس كتير من اهل القريه يوميكا وقفت جنبهم. وبعد كده بيسرق توكاسادا السمك بقى وبيروح على السطح بيت كده عند نفس المكان اللي متخفيه فيه كوزوكي وبيعزم عليها بالسمك اللي سرقه. فبتظهر نفسها المسكينه وبتقول له هو انا واضحه قوي كده؟ فبيقول لها ايوه امال ايه. وبعدها حدف عليها سمكه كده اكلتها وعجبتها قوي. وبعدها بيتجمعوا كلهم وبتقول لهم يوميكا استمتعوا بالاكل ده على شرف زعيمكم اللي توفى اللي اسمه بالمناسبه هيتوكي. وفعلا الكل بياكل وبيتبسط، وخصوصا بقى توكاسادا اللي وسط ما هو سكران وبيغني بيتلم شويه من اهل القريه على هيتوكي وبيحكوا له بقى على حاجات كتير حصلت زمان، وان يوميكا هي اللي ليها الفضل ان العشيره دي ما تتفرقش وتكمل. وبنرجع بقى ساعتها هنا للماضي شويه وبنشوف حاليا كل العشيره وهم واقفين قدام توكاسادا وبيكونوا عاوزين يا اما يقتلوه يا اما يطلعوه بره العشيره، وده لانه مصمم ان الزعيم مات مقتول اتغدر بيه يعني. والظاهر كده ان الزعيم مات لما كان بيحمي توكاسادا من خناقه. المهم يا زعيم ان يوميكا قامت من مكانها ورزعت توكاسادا بالقلم على وشه، ولما حط السكينه على رقبتها
مسكت السكينه بايديها وفضلت تجيب دم، وقالت لهم بصوا اسمعوني كلكم، هو الزعيم مات علشان شويه تافهين بيحاربوا بعض؟ احنا لازم نقف جنب بعض وما نحاربش بعض ابدا، لازم نكمل اللي زعيمكم بدأوا. بنرجع تاني للحاضر، وبيروح يتوكي لامه وبيقول لها انه مبسوط جدا انه وسط اهله وحبايبه، لكنها بتقول له كده انا عايزاك في موضوع خصوصي، تعالى ورايا، وبتاخده على الاوضه. وفي نفس الوقت ده بقى كيري كانت رايحه وراهم علشان تتصنت عليهم وتعرف اخبارهم، بس قبل ما تعمل كده كوزي عطلها، وقال كوزي لكيري ان حياه يتوكي كانت مقفوله علشان كانت امه خايفه عليه، واول مره يبتسم ويعيش حياته لما اتعرف عليكم ودخل الاكاديميه. وقتها بقى بتحس كيري بالذنب، والمره دي بقى ما بتبعتش معلومات لسوزاكو، والظاهر كده انها بدات تتغير شويه يعني. المهم بقى بنرجع ليوتوكي وهو مع امه اللي بتقوله على سر خطير، وهو وجود جوهر نينجا ايغا السر، وده قوته مهوله جدا، والقاده بس هم اللي عارفين طريقه لانه سلاح مهم جدا. بعدها خرجت ورقه كبيره قدامها وقالت له اول ما تبقى نينجا اسمك هيتسجل هنا. وبيرجع بقى يوتوكي ياكل مع اصحابه في هدوء، وبيقول لهم خلاص انتهت العطله الصيفيه وهتبدا الدراسه، وامتى بقى احس ان النينجا حقيقي؟ فبترد لينا عليه وبتقول له انت هتحس لوحدك من غير ما تفكر. ساعتها وهم قاعدين كده بيجروا كوزي ناحيتهم بسرعه، بيقول لهم الحقوا الاكاديميه هتتقفل مؤقتا. وبعدها قعد يفرجهم على خبر على التلفزيون، وهي ان ازهار البليز ظهرت في منتزه توشوكيو. فطبعا هم استغربوا وقالوا واحنا مالنا بالكلام ده، بتفرجنا عليه ليه؟ فبيرد عليهم بقى توكاسادا وبيعرفهم ان ده معناه تمويه، ويعتبر زي رساله كده علشان مجلس النينجا الكبير، وده طبعا بحضور رئيس NEC مع استدعاء قاده القرى العظمى. والمجلس ده هيكون لقاده عشائر النينجا ال13، ويكون مر كده 70 سنه على اخر مجلس حصل بينهم. وبقول لهم توكاسادا كمان ان نينجا ايغا ليها كرسي في المجلس الكبير ده، وواضح كده بقى ان الكل خايف وعامل للمجلس ده 1000 حساب. حتى عشيره كوغا اتجمعت، بس زعيمهم قال لهم كملوا شغلكم مالكوش دعوه بحاجه، وهمس لهوستن بقى وقال له انا معتمد عليك في اللي هيحصل قدام. وبعد كده بقى بنروح لمنظمه NEC اللي بتعمل هي كمان اجتماع بتقول فيه ان المجلس بيتبع ميثاق ايقاف العدوان، وبرغم كده لازم تكونوا مصحصحين للي هيحصل. كوزوكي بقى الوحيده اللي بتحس نفسها في المكان الغلط، فبتقول لمديرها ليه مش كل حاجه بتتقال في المنظمه؟ قال لها لان مش كل حاجه مفروض كل حد يعرفها، وبتتاكد ان هي فعلا ملهاش لازمه ومش فاهمه هي بتراقب توكاسادا ليه اصلا. فبيطمنها وبيقول لها ركزي في مهمتك وهتفهمي كل حاجه مع الوقت. وبعد كده بقى بنشوف وداع يوميكا لابنها ايتوكي، ما هي لازم بقى هي كمان تروح تشوف المجلس ده ايه حكايته. وبيفضل بقى ايتوكي قاعد في البيت، وقبل مده الاجتماع الرؤساء بيتسحبوا بطريقه غريبه قوي، زي انهم يختفوا تحت الارض ويدخلوا مكان كده وما يخرجوش منه كده يعني. انما يوميكا رايحه مع شلتها بكرامتها على المجلس. وبعد كده بقى زعيم نيجي عند الحدث الاهم المجلس، بيتقابل فيه رؤساء وقاده بس شكلهم شايلين من بعض. بتقعد يوميكا في مكانها وبتقوم ما بين القاده مشادات كده كلاميه، وبيفضلوا بقى يتريقوا فيها على بعض. بعدها بقى بيجي قائد مجلس NSC وبيسكتهم كلهم، وبيكون حاطط ناس في غرفه تانية على استعداد لاي معركه ممكن تقوم بين القاده. ساعتها بيسال القائد عن عشيره سياغا، لكن بترد عشيره كوغا وبتقول انها انضمت ليهم رسميا. بعدها القائد بيلاقي ان الدنيا اتوترت، قال يخش على الموضوع على طول، والموضوع هو اولا خرق قوانين النينجا، وثانيا بقى تهديد التوازن اللي حققوه في السنوات اللي فاتت. وبيذكر لهم القائد مثل ايه الورق الرسمي اللي بيثبت ان عشيره سياغا بقت جزء فرعي من عشيرتكم، وكمان اعضاء سياغا اختفوا فجاه. مش بس كده، ده كمان في اكاديميه النينجا في عدد كبير من الاعتزالات الاراديه بيفوق الحد العادي، وده من ايه يا ترى؟ وفي الاوضه اللي جنبهم بقى وهم شايفين وسامعين كل حاجه، بتقول كوزوكي هو ليه يخبي علينا كل ده؟ فبيرد زميلها وبيقول لها يمكن لان الموضوع اتعرف، وخصوصا يعني في NEC. وبعد كده زعيم بنيجي لنتيجه المجلس الكبير ده كله. القائد هنا بيسالهم بقى هل في اي ضرر جاي لاي عشيره من عشيره كوغا؟ يقول وهم هيتنفوا ويتلغوا فورا. نرجع تاني بقى للاوضه اللي جنب الاجتماعات، وبيكونوا اللي فيها بقى شايفين ان كوغا دي قوه كبيره وصعب يوقفوهم، وبالفعل ولا قائد ولا زعيم ولا اي نيله قادر يقول ان في مشكله بينه وبين كوغا. جه الدور بقى على مين؟ على يوميكا اللي اتكلمت وقالت ان نينجا ايغا بتنكر اي جريمه قتل لزعيمهم، وان ده ادعاء كاذب من ناحيتهم، وبتطلع صور ترميها قدامهم، والصور دي بتبين انهم بيحاولوا يصنعوا اسلحه نينجا جديده وسريه. ومش بس كده، لا وكمان بيخططوا لسرقه جوهر النينجا السري الخاص بايغا. يوميكا بقى بتفاجئهم انها على استعداد لتدمير الجوهر السري بتاعهم، وبررت الكلام ده بان في الاساس الجوهر ده موجود لسفك الدماء، واذا كان ده يعني هيهدر الدم يبقى بلاش منه. وبتتشجع زعيمه تانية كده العشيره، وبتقول انها كانت اتأذت من كوغا، وكمان دمرت قريتها بالكامل وما عادش تقدر على القتال. واوبا بقى بعد كده الكل بيقف ضد زعيم كوغا، وبيتفقوا بقى علشان ينهوا القبيله دي ويخلصوا من شرها. القائد اخيرا بيقول له ان هيتم اعتقالك بتهمه خرق قوانين النينجا،
لكن هو كان عنده شويه كرامه وقال له انا هخرج بنفسي. بيدخل واحد بقى بشكل مفاجئ على المجلس وبيقول ان معاه دليل يثبت ان ايغا قتلت زعيم كوغا، وشغل لهم كاميرا بقى بتبين حد بيقتل وبيقول لهم ان الصوت بيطابق جوهر نينجا ايغا بنسبه 97%. بيجي بقى الراجل يقول لها يلا علشان تيجي معايا، لكن بيقف قدامه بقى توكاسادا وراه سكينه. بعدها يوميكا بتقول ان من حقهم يثبتوا براءتهم، لكن للاسف يوميكا بتتحجز. واخر حاجه بتقولها لتوكاسادا قول لي ايتوكا يهتم بايغا. واول ما بيعرف ايتوكي بيتصدم جدا وبيزعل جدا على امه، فبتقرب لينا من توكاسادا وبتقول له ايه المطلوب بالظبط علشان انقذ يوميكا، فقال لها ولا تعملي اي حاجه دلوقتي. بعدها توكاسادا بيقول له ايتوكي ليك رساله من الزعيمه وهي اهتم بايغا. سكت شويه وقال لكل الموجودين انا عايزكم تتجمعوا النهارده وفي مبنى نينجا كوغا بيحقدوا اكتر على نينجا ايغا علشان اتسببت في حبس زعيمهم، وبيتوعدوا ليهم بالحرب كالعاده. وعلى الناحيه التانيه بقى في مبنى NEC بيقرروا انهم يحققوا مع زعيم كوغا وزعيم ايغا، في حين القائد عنده مهمه تانيه خالص. لكن كوزوكي بتقول لقائدها ان مفيش حاجه هتمشي كويس الا اذا عرفتنا كل حاجه. وبعد كده بنتقل الكاميرا اللي اتقدمت كدليل على قتل زعيم كوغا، وبيفضل يدقق في الفيديو لحد ما بيلاقي حاجه غلط في الفيديو ده، ولسه هيقول على اللي فيها لقى نفسه مقتول على ايد واحد اسمه كاراجيشي. وعند ايتوكي بقى اللي بيحاول يبقى زعيم في نفسه مكان امه، وبيلم القريه كلها عنده في البيت وبيقول لهم ان وفقا للقوانين المحطوطه انا هكون الزعيم المؤقت لحد ما امي ترجع بالسلامه. بيقعد كيدو مع نفسه في الزنزانه وبيفتكر الماضي بتاعه وانه اتولد شخص مريض واضطروا يعالجوه بكل الطرق المؤلمه علشان يكون قائد ملائم لكوغا. وفي الناحيه التانيه بيتلقى موظفي كوغا امر بتشغيل روبوتات كده وهنعرف ليه قدام. وبعد كده بقى زعيم القائد بتاع منظمه NSC واللي بنعرف ان اسمه غوشو مختفي بقاله 72 ساعه، وبيجي مكانه حاليا زميله وبنعرف ان اسمه كاراجيشي اللي ظهر قبل كده. المهم يعني كاراجيشي دلوقتي بيقول في الاجتماع ده انه الاحق في اخذ مكانه واخذ قرارات بداله، لكن كوزوكي الموظفه المخلصه بتقول ان هو في مهمه فرديه وهيرجع، فعرفها ان في ناس هتكون مخصصه في التدوير عليه. والقرارات اللي اخدها هي خروج زعيم كوغا واعدام يوميكا على قتلها لزعيم كوغا. شكله كده مدفوع ليه كويس قوي. ولسه كازوكي بقى هتعترض بقى على كلامه ده، قام مسكتها وعينها كزعيمه القسم الاول، بيكسبها يعني من الاخر في صفه. لكن كازوكي بقى بتتجمع بزمايلها اللي مش راضيين على اللي بيحصل ده، وبتقول ان كاراجاشي متورط في اختفاء القائد. فواحد من زمايلها بيسكتها وبيقول لها ان منظمتهم لازم تفضل محايده، ما تنسيش انك الزعيمه دلوقتي. لكن كوزوكي بتقول لهم انها مش اهل للوظيفه دي، هو اكيد حاططني في المكان ده لغرض ما، وبيفكروا انهم يدوروا على قائدهم المفقود. وبعد كده بقى زعيم بنشوف كاراجاشي اللي بيطلع فعلا متواطئ لنينجا كوغا، وبيجيبوا بقى لزنزانه يوميكا وبيقول لها انه هيتفق معاها اتفاق هو انه يعفو عنها مقابل انها تديله جوهر النينجا السري. وبيعرفها اكيد ان الجوهر ده مصدر طاقه كبير جدا، وانت اصلا مش نينجا بتضحي بحياتك علشان حاجه زي دي ليه؟ لكنها بتقول له علشان حاجه عمرك ما هتفهمها. فبيتضايق كيدو بقى وبياخد بعضه وبيمشي. وعلى الناحيه التانيه ايتوكي بيجمع اصحابه البنات وبيفضلوا يضحكوا ويهزروا لحد ما بيدخل توكاسادا عليهم وبينده على ايتوكي، وكمان بينده على لينا وبيقول لهم تعالوا معايا عايزكم في حاجه. وبيدخلوا اوضه فيها ناس كتير جدا والكل فيها غضبان وزعلانين على قرار اعدام الزعيمه، وكل واحد فيهم قاعد يقول اقتراح علشان ينقذها. توكاسادا بيقول لهم خلاص القرار هيتنفذ بكره ولازم نلحق نتصرف. وبيفضلوا بقى يتناقشوا علشان الحل الامثل، وبيتصدم الكل بقى لما بيقول توكاسادا انا لقيت القرار. بيقول لي ايتوكي خرجني من نينجا ايغا وبكده العشيره مش هيكون عليها اي عقاب. وبعد ما ايتوكي قعد يفكر كتير هوب مره واحده نطت عليه لينا بسكينه كده وقالت له هي كمان اطردني من ايغا فورا، انا كمان هروح انقذها، انا ماليش عيله هي بس عيلتي. وفي اللحظه دي بترجع لينا بذكرياتها لورا لما يوميكا لقت لينا في الشارع واعتبرتها بنتها وربتها مع ايتوكي. وبعد ما بيخلع ايتوكي نفسه من بين ايدين لينا بيقول لهم انا مش هطرد حد، كلكم هتروحوا تنقذوا يوميكا وبدون ما اي حد يعرف انكم من عشيره ايغا. وكلف باقي القريه بجمع معلومات عن براءتها، ولينا بالذات كلفها بانقاذ امه، وبكده كل واحد عرف هيعمل ايه. وبعد كده بنشوف كيدو زعيم كوغا وهو راجع مكتبه وبيطلب سوزاكي بقى انه يقابل الزعيم. وفعلا لما بيدخل بيقول له فورا على المعلومات اللي بتوصلها له الخاينه كيري بين توكاسادا هيتحرك فورا علشان ينقذ يوميكا من الاعدام، ولازم يشنوا هجوم حالا على ايغا وان دي فرصتهم الوحيده. ساعتها سوزاكو بيطلب من الزعيم انه يكون من المحاربين في الصفوف الاولى، وبرغم رفض ابوه الا الزعيم يعني بيوافق في الاخر. وبعدها بيخرج سوزاكو من المكتب وبيخرج ابوه وراه، وقبل ما يتكلم ابوه سوزاكو قال له انا مش عيل
صغير وهنفذ كلامي. عقد بقى كودا زعيم كوغا اجتماع علشان يقرروا يهجموا على ايغا النهارده، لكن هوسن بقى بيعترض بحجه ان الروبوتات بتاعتهم مش جاهزه للحرب، وشويه موظفين كده بيعترضوا هما كمان، وفضلوا يتخانقوا مع بعض ويتناقشوا بحديه لحد ما كودا قال كلمته، قال لهم تمام خلاص. افتكر هوسن المسكين انه اقتنع برايه، لكن اداله رصاصه في قلبه جابت اجله، وقال له بعدها انت صحيح معاك حق، لكن كوغا ملهاش مكان للضعفاء. وفي لحظه كل شيء اتقلب، قالوا في الاخبار ان في غاز سام كده انتشر في المنطقه ولازم الكل يقعد في بيته، لكن كوزو قال لهم اللي فيها، قال لهم ان ده من اعمال كوغا، وان خلاص نينجا كوغا اعلنت الحرب على قريه ايغا وخرجت قوانين النينجا. وطبعا ايغا مش ضعيفه ولا هي هتسكت للحرب اللي هتقوم عليها، وفي ثواني هم كمان جهزوا القريه علشان تصد اي هجمات جايه من نينجا كوغا. لكن اللي بيهجموا على المدينه مش بشر بس، دول روبوتات بتتحمل اي طلقات وضربات، وقضت على اول مدخل للمدينه واوشكت على الدخول. وفي وسط ما كل ده بيحصل بتروح لينا هي وتوكاسادا علشان ينقذوا يوميكا، وبالفعل بعد حرب مع الموظفين بيقدروا يوصلوا ليها وبيطلعوها من الزنزانه، بس لاجل حظهم الهباب بيطلعوا بيلاقوا كاراجاشي هو والجيش بتاعه مستنيهم بره. وعلى الناحيه التانيه بقى تحديدا في وحده التحكم الموجود فيها فريق ايغا واللي بيكونوا بيراقبوا الوضع، بيكتشفوا حاليا ان في محاربين آليين استولوا على المدينه وهم الاقوياء حاليا. وبنشوف كمان بقى لينا وتوكاسادا ومعاهم يوميكا وهم متحاصرين، لكن بسرعه لينا فجرت قنبله وقدروا انهم يهربوا. وبعد كده بنرجع تاني لقريه ايغا، وفي غرفه التحكم بيلاقوا ان اعداد المحاربين الآليين دول بيزيدوا والخطر بيزيد. كوزو قال بقى لو استنينا توكاسادا وضعنا هيكون احسن، لكن ريها قالت المدينه مش هتتحمل خالص الهجمات دي ولا هتقدر تستنى توكاسادا لما يجي. فبيفكر يوتوكي ان برغم موت الكتير منهم عند الكشك الا ان لسه عددهم بيزيد، فاقترح يوتوكي بقى ان اي حد يعرف اي حاجه عن الآليين دول يبعتها كتقرير فورا. حتى ريوكو اقترحت تجيب واحد منهم هنا علشان يفحصوه. وبنشوف زعيم في قاعة اجتماعات العالم الشريرة كوغا انهم مبسوطين بانتصارهم وبيقولوا له انهم هيدمروا ايغا خلال ساعة. وبعد كده الست العجوزة بتجيب لهم واحد من الآليين علشان ريوكو تفحصه. وفي الأثناء دي بقى بتلاقي ريها ان في مصابين كتير في مكان القرية، وبتستدعي الوحدات الطبية علشان يروح لهم بسرعة. وريوكو بقى اكتشفت ان الآليين دول مصنوعين على اساس انهم يشتغلوا ويحاربوا لمدة ساعة واحدة بس. وبيستنتج بقى يتوكي ان عشيرة كوغا عايزة تسرب جوهر نينجا ايغا السري علشان تعمل جيش قوي من الآليين دول، وبدل ما يحاربوا لمدة ساعة يفضلوا يحاربوا وتزيد قوتهم، وهو ده بقى السر يا زعيم. وخطة ريوكو بقى انهم يدوروا على الاماكن اللي بتشحن فيها الآليين ويدمروها، لانهم بيروحوا يشحنوا نفسهم بالتناوب مع غيرهم من الآليين. المهم انهم قلبوا الدنيا علشان يلاقوا المكان ده، وساعتها وصلوا ل5 اماكن لازم حد يشوفهم. ساعتها بقى يتوكي نط وقال انا بس اللي هروح اشوف الاماكن دي بنفسي وهدمرها. كوزو بقى اعترض لان ده امر خطير جدا، فيتوكي بقى اتنرفز عليه وقال له انا الزعيم هنا ومش هعرض حياة حد تاني للخطر. ساعتها بقى ريوكو بتقول له انا هاجي معاك، عشيرتي هي اللي بتصنع الحاجات دي ولازم اجي معاك، وتحايلت عليه لحد ما وافق. بعدها بقى بتروح الخاينة كيرا علشان تنقل المعلومات ديت فورا على العصفورة، لكنها المرة دي مش بتقدر وبتحس بتأنيب الضمير. وبعد كده بنرجع عند منظمة NSC اللي فيها هي كمان حرب بين توكاسادا وكراجيشي، وفجأة بيطلع لهم جيش برئاسة القائدة الجديدة كوزوكي. ساعتها بقى بيقول لها كراجيشي طيب كويس انك جيتي، يلا بسرعة خلص على توكاسادا. بس يا زعيم طلعت كوزوكي بنت أصيلة وقالت له كراجاشي انت رهن الاعتقال. وساعتها بقى يتوكي وهو وريوكو بيكونوا وصلوا خلاص عند مقر شحن الآليين دول. ساعتها يتوكي قال لها انه هيعمل اي حاجة ويوقف شحن الآلات دي، والاتنين بقى بدأوا يرسموا خطة ما تخرش المية. وبالفعل بعد ما شرحتها ريوكو بدأوا في تنفيذها، وبعد ما جم ينفذوا خطتهم بتفجر مكان شحن الآلات. وبعد ما حصل انفجار خلص يتوكي على كل الموجودين، وقدرت ريوكو هي ويتوكي يخرجوا منها بسلام. والمفاجأة بقى بنلاقي كيري لبست بدلة النينجا وحصلتهم وكانت بتساعدهم. واخيرا بتنتصر قرية ايغا، لا وكمان برئاسة ايتوكي اللي اتصرف صح في المواقف الحرجة دي. وبعد كده بقى بنرجع لمنظمة NSC اللي فيها اتقبض على كراكاشي. وساعتها بتسأله كوزوكو انت بقى اللي قتلت القائد غوشو صح بأوامر من الزعيم كيدو؟ فرد عليها وقال لها ما تنسيش ان انا الرئيس لحد دلوقتي. فسألته كوزوكو انت عملت كل ده لصالح نينجا كوغا صح؟ قال لها بقى مش هتكلم الا في وجود المحامي بتاعي. قالت له المحامي ده اللي هو واحد من كوغا مش كده؟ وبيتصدم بقى لما بيعرف منها انهم اتخلوا عنه، وبتعرفوا وهم بيحرقوا جثة غوشو قالوا اللي انت اللي قتلته. وبعد كده بتدخل الزعيمة على غرفة التحكم وبتسألهم على حالهم وعلى ايتوكي طبعا، لكن الكل بيمدح فيه وفي ذكائه وحسن قراراته. وفي وسط
وسط انبساطهم ده فجأة لينا دماغها بيوجعها وعينها بتحمر، وبتحط سكين على رقبة يوميكا وبتقول لها هاتي جوهر النينجا السري دلوقتي حالا ولا هقتلك. في الاول هما كانوا مفكرينها لينا، لكن طلع بقى كراجاشي هو اللي بيتحكم فيها وبيخليها تعمل كده غصب عنها، ومسكتها وحبستها في اوضه ضلمه وهددتها بالقتل. لكن يوميكا قربت منها وحطت ايديها على خدها وشالت الماسك، بس برضه لينا لسه تحت سيطره كراجاشي ومش قادره تخرجه من دماغها. وساعتها وقعت تينا على الارض ومسكتها يوميكا وحضنتها قوي، لكن في لحظه غدر غزتها بالسكينه وانتهت الزعيمه وانتهت حكايه يوميكا الطيبه زعيمه ايغا المخلصه. وبعد وفاه يوميكا زعيمه ايغا، ريها بقى بتقول لإيتوكي لازم تكون الزعيم الرسمي، وتوكاسادا بقى بيكون واخد لينا وعمال يحقق معاها، وبيعرفوا إيتوكي انه لازم ياخد القرار الصح في معاقبه لينا علشان يعني هي قتلت يوميكا. فبيرجع إيتوكي بقى بالذاكره لورا شويه لما كانت امه لسه بتموت، حاولوا ساعتها ينقذوها لكن مفيش فايده. ساعتها توكاسادا اخد لينا علشان يستجوبها، وبيفتكر قد ايه كان حزين ومصدوم على موتها، وبعد محاولات كتير في الاخر ماتت. وبعد كده زعيم بننتقل لمقر كوغا الاشرار اللي مش وراهم حاجه غير انهم يخططوا علشان يسيطروا على ايغا. مساعد كودو بقى بيقول له احنا هنشن الهجوم التاني على ايغا على طول، وهننتقم بقى لزعيمنا كيشانامارا. فرد عليه وقال له انت فاشل اصلا وجربت كذا مره وكل مره بتفشل، هثق فيك ليه دلوقتي؟ ده هتبقى فرصتك الاخيره واخر فرصه هديها لك. وبعد كده بقى بنشوف سوزاكو وهو في محطه القطر، وفي واحد مجهول قاعد وراه وبينصحه بيقول له ما ترجعش لكوغا علشان الزعيم كودو هيقتل اي حد مش على هواه. ساله سوزاكو ابويا اتقتل ليه؟ قال له علشان اعترض على خطه كيدو. لكن سوزاكو بقى مصمم ان ايغا لازم تتقتل باي شكل، وان اعتراض ابوه للخطه يعتبر خوف وجبن منه. كيدو بقى بالطريقه دي هيتسبب في خسائر كتيره برضه. فقال له سوزاكو مش هنقدر نحقق اي حاجه لو خوفنا من الخسائر. فالراجل غريب رد عليه وقال له ان ابوه ما كانش جبان، بالعكس ده كان عايز يحميك ويحمي مستقبلك. واخر حاجه بقى قالها الراجل الغريب ده قبل ما يختفي، انت لازم تختفي على الانذار علشان مش هينفع تتقتل. بيرجع بقى إيتوكي بالزمن لورا لما كان بيتكلم مع امه عن مستقبله، ولما بيرجع للحاضر تاني بيسجل اسمه بقى الزعيم رقم 19 لمقاتلي النينجا في ايغا. وبعدها بيدخلوا في مناقشه حاده كده عن اللي عايزين يعملوه علشان ينتقموا لزعيمتهم يوميكا، وبرضه بيطالبوا بمحاسبه لينا او اعدامها. لكن بقى بيزعلهم إيتوكي وبيقول لهم ما ينفعش يعني نأجل المناقشه دي لبعد جنازه امي. وبيقعد بعدها إيتوكي مع كيرو وريوكو وبيقول لهم انهم لازم يرجعوا بلدهم، وانه يعني كان مبسوط بوجودهم معاه. وبيقعد توكاسادا بره محل السوبر ماركت اللي كان شغال فيه، وساعتها بتعدي عليه كوزوكي وبتقول له انت مش شغال ليه؟ فقال لها مفيش زباين، هشتغل ازاي؟ بيقول لها انت مش هنا علشان تقبض عليا؟ قالت له لا عشان تساعدني، يعني تسليم كوغا للعداله هو الاولويه دلوقتي. وبعدها بتديله كوزوكي ملف كده فيه اتصالات وتعاملات كراجاشي يعني بكوغا. وبعد كده بنروح عند إيتوكي ولحظه الوداع بصاحبته كير الخاينه وكيوتا ريوكو. وريوكو بتقول له على فكره انا لا يمكن اتوقع ان لينا هي اللي قتلت. فقال لها إيتوكي ولا انا كمان. بعدها خرج توكاسادا من اوضته ورا إيتوكي وبيقول له تعالى معايا هوريك لينا. وبيشرح توكاسادا ان اتحط فيها شريحه اتحكمت فيها ولعبت في دماغها خلاها ترتكب الجريمه دي. وبعدها توكاسادا فاجئها وقال لها انت بنت كيدو صح؟ وساعتها بقى لينا اتصدمت جدا وبتقول له ده سبب كافي اصلا انك تقتلني. وساعتها افتكرت لينا ان يوميكا يعني رحمتها من عيلتها الشريره دي واخدتها ربتها. وبعدها إيتوكي زعق وقال لها انت اتحط فيكي شريحه اتحكمت فيكي وما كانش ذنبك موت يوميكا. وحضنها وهي بتعيط، لكن توكاسادا عرف الخيل الحقيقي اللي كان وسطهم. بيكلم كيدو واحد على التليفون وبيساله انت اللي قتلت يوميكا؟ قال له ايوه انا اللي قتلتها لانها ما قالتش على مكان جوهر النينجا السري. وبيقول له كيدو انا خلاص قربت اسيطر على ايغا ودلوقتي عدوي بقى طفل. وكيري بقى بتروح على عيلتها وبيقولوا لها انت ما بقتش فارقه مع عيله كوغا وممكن يموتوكي، وبيطلع عليها بلطجيه فعلا عايزين يموتوها لكن بتخلع. وبعد كده بتشوف ريوكو وهي بتزور ابوها في المستشفى وبتصدم لما بتلاقي ايده مقطوعه. وفي العزا بقى كل اهل القريه بيروحوه لان الكل طبعا كانوا بيحبوا يوميكا جدا. وبعد كده بيدخل سوزاكو وبيقول له انا جاي اعزي بس، وبيستفزه بالكلام وبيقول له ازاي احساسك واهلك مقتولين. إيتوكي بقى مش بيستحمل الكلام ده وبيقوم ضربه فبيمسكوا في بعض. وفي وسط الخناقه دي بيقول له سوزاكي انا ابويا اتقتل علشان اعترض على خطه وانا اتاكدت دلوقتي انه ما غلطش. فقال له إيتوكي ولسه عايز تحقق اللي عايزينه في كوغا؟ وبعد كده بنلاقي ان سوزاكو كان بيخبي فلاشه متسجل عليها اللي حصل. لان كيدو بقى بيتخانق مع الزعيم وبيقول له انه هيقتل كل النينجا وهيدمر بقى كل الاسرار وهيسوق البلد دي من الاخر يعني. وحاول الزعيم انه يوقف خطته الجهنميه دي، لكن للاسف الفيديو مش بيبان مين قتله. وبنرجع بقى للزعيم الجديد إيتوكي اللي كل شويه اهل القريه يزنقوه كده في قراراتهم
عليهم ومش بيدوله اي فرصه حتى يفكر. فقرر ايتوكي اخيرا انه يسيب كل ده ويمشي لانه مش شايف نفسه يقدر يحمي الناس دي، وطلب من توكاسادا انه يساعده على ده. اجتمع ايتوكي الزعيم الجديد لايغا بعشيرته وقال لهم انه موافق على تسليم جوهر النينجا السري الخاص بعشيره ايغا لكوغا، وده بمقابل يعني انهم يعترفوا باستقلاليه ايغا. طبعا كل العشيره بترفض وبتتعصب من القرار ده، لكنهم مضطرين يلتزموا بكلام الزعيم، وقال لهم ان لو فكر انه يدخل في حرب معاهم هيخسر بسبب القرين الكتير اللي عنده وهم الاقوى يعني. وقف بقى ايتوكي وقال لهم اللي مش هيلتزم بقراري هشطب اسمه من ايغا. وبعد كده الزعيم بنروح على قاعه الاجتماعات في NCS وبيعلن عن التسويه بين القبيلتين. وكالعاده بقى كوزوكو المعترضه دايما بتقول له تسويه ازاي يعني، فقال لها ايغا نفسها بعتت طلب يعني التسويه، وطلبت ان كلنا نكون شهود على معاهده السلام دي. لكن كوزوكو بقى بتقول له كوغا عندها اجرام كتير ولازم تقبض عليها. فقال لها الراجل عجوز بس مفيش دليل، والجريمه الوحيده اللي عملتها كوغا هي الهجوم على ايغا. وبرغم اعتراض كوزوكي على كل الكلام ده، لكن بيفكرها الراجل العجوز بمهمه المجلس اساسيه وهي الحفاظ على السلام. وبعد كده بيروح لقاعه اجتماعات كوغا اللي الموظف المتعصب مش عاجبه انهم هيستولوا على جوهر النينجا السري، لا وزعلان كمان علشان هيمنعوهم من استخدامه لتشغيل جنود الاشواره. وبيتكلم كيدو اخيرا وبيقول له مش هيكون من الذكاء الدخول في صراع بين ال NSC، احنا بس هناخد الجوهر وخلاص. كيدو بقى مازال عايز يشن هجوم تاني على ايغا، ومعاهده السلام دي مجرد كذبه، وبيكون في نيته انه يهجم عليهم. كيري بقى بتزور مقر قريه سياغا بعد ما اتحرقت. ريكو بقى كانت قاعده بتصلح في الادوات اللي اتكسرت، وفجاه ريكو بتعيط وبتقول انا عمري ما هكون قويه. كيري بقى بتحس بالذنب لانها جاسوسه، وبتقول لها على الاقل انت بتعملي واجبك ناحيه اهلك. بعدها بقى بتتكلم كيري عن حياتها وبتقول ان ابوها لما مات مش زعلت عليه، كانت يعني بتكرهه علشان ربها على الكذب والخيانه علشان بس تنقذ عشيرتها فوما. وبتعترف ليها وهي منهاره انها السبب في موت يوميكا، وهي كمان السبب في الحرب على ايغا. فبترد عليها ريوكو بقى برغم كل ده هتفضلي صديقتي العزيزه لان كل الوقت اللي قضيناه سوا حقيقي وحضنتها بقى. وبعد كده بنروح لمقر اشاره كوغا وبتجيله مكالمه بقى من سوزاكا، كان بيقول له فيها انا شفت مقطع فيديو بينك وبين الزعيم اللي مات. فساله كيدو حد شافه او يعرف عنه حاجه، فقال له لا. سوزاكو بقى ساعتها طلب منه يبقى مع الفريق اللي هيهجم على ايغا، فكيدو قال له سلم الفيديو اللي معاك وهتكون مع الفريق التاني اللي هتهجم على ايغا. وبعد كده بقى بنروح لمقر عشيره ايغا اللي اجتمعوا علشان ياخدوا قرارهم الاخير، وقال لهم اوتوكو هتوافقوا بقى بمعاهده السلام ولا تطلعوا بره الايغا واسمكم يتشطب. قال له واحد منهم لا ده ولا ده، انت لا تاخد بعضك وتمشي لان العبء بتاع العشيره تقيل عليك. فايتوكي بقى كان هادي جدا وهو بيتكلم، ورغم ان كوزو متعصب قوي من قرار المعاهده ده الا ان ايتوكي مش متنازل عنه. وراح بقى قام ايتوكي وسابهم ومشي. وبعد كده بنروح للبيت اللي كان فيه سوزاكا، وببعت له كده شويه نينجا كده علشان يخلصوا عليه، بس هو كان فاهم الحوار ده واستخبى على طول. وبعدها طلع خلص عليهم ومسك واحد فيهم وهدده علشان يقول لكيدو ان محدش هنا. وساله بعدها سوزاكا امتى الهجوم التاني على ايغا، قال له بكره في نص الليل. وبعد كده بتروح كيري بقى على بيت ايتوكي وبتقابل هناك توكاسادا، وبيرفض انها تقابل ايتوكي، فقالت له خلاص بلغوا اني اسفه بس. وهنا بقى بيفاجئها توكاسادا ويقول لها اسفه علشان كنت بتنقلي المعلومات لعشيره كوغا صح؟ فاتصدمت جدا انه عارف، بس هو قال لها مش انت اللي خاينه، في حد معانا هو اللي بيخوننا، وانت ساعدتينا في حاجات كتير ودي قصاد دي. بعد كده بيجي وقت الهجوم على ايغا وبنشوف كوزو وهو لامم العشيره حواليه وبيقول لهم انهم هيحبسوا ايتوكي وكمان ياخدوا منه الجوهر السري علشان يحافظوا عليه. والكلام ده بيوصل في وقتها لزعيم قريه كوغا، وبيعرف بقى ان في انقلاب على الزعيم ايتوكي، فبيشوفها فرصه كويسه يسرق الجوهر. لكن مين بقى اللي بلغه باللي حصل لسه هنشوفه قدام. في الوقت ده بقى بيقول كيدو للجاسوس اللي بيبلغه لازم تسبق كوزو وتسرق انت الجوهر من ايتوكي، وده فعلا اللي بيحصل. وبيدخل الجاسوس اوضه ايتوكي وبتطلع ريها هي الجاسوسه الحقيقيه اللي عايشه وسطهم من زمان. وبنرجع بقى بالزمن شويه لورا، ايتوكي بيقول لكوزو ان اللي قتل امه مش هي لينا، فحد خاين بينا هو اللي قتلها، وتركيزنا كله دلوقتي على كشف هويته. وبنرجع تاني للحظه اللي كشفوا فيها ان ريها هي الخاينه. كوزو بيقول لها ازاي تعملي كده وتخوني عشيرتك، فقالت له بقى وهي عملت ليه العشيره غير انها فقيره، وكمان اصابه جوزي وهو في المستشفى. وكل شويه الزعيمه بقى يومك هتقول لي تحملي الالم ومش عارف ايه، انما كايدو وعدني انه هيعالج جوزي. بس فجاه كده ريها بقى بتموت كانها واخده السم وبينقلوها على المستشفى. ساعتها توكاسادا بيروح لزوزاكو بقى اللي بيعرف الحقيقه وهي ان كيدو قتل كيشانامارا، فبيسلموا الدليل وبيتصالح مع ايغا وبعدها بيهرب. وعندي توكي بقى ساب رساله لاهل قريته وقال لهم ما تواجهوش كوغا وهربوا على طول ما انتوا بتهربوا العشيره هتستمر. وبعد كده بقى بنشوف توكاسادا واقف مع زعيمنا بيقول له ان كوغا اخذت استعدادها علشان تهاجم ايغا. ايتوكي بقى بيقول له خلاص انا هاخد الجوهر السري وهروح له، وانا الوحيد اللي هعرف اتفاوض معاه طول ما معايا يعني الجوهر ده. وبيلبس بعدها لبس النينجا بتاعه وبينطلق لوحده ناحيه الزعيم كيدو. وبعد كده بقى بنشوف كوزو وهو لامم شويه من اهل ايغا وبيقول لهم ان ايتوكي رايح يواجه كوغا لوحده، في حين ان المحاربين والآليين كلهم جايين هنا علشان يخلصوا علينا.
وخطة بقى ايتوكي كان اننا نهرب، بس المرة دي والأول مرة هخالف أوامر الزعيم وهنفضل هنا نحارب علشان يعني نشغلهم عن خطة ايتوكي الأساسية. وبعد كده بقى الزعيم بنشوف ان ايتوكي وتوكاسادا ومعاهم لينا رايحين لوحدهم ناحية مقر الزعيم كيدو، ورغم انه كان مقرر يروح لوحده الا انهم ولا كأنهم سامعينه وماشيين وراه بس. وبنرجع بالزمن لورا وبنشوف ان ايتوكي راح للينا وقال لها ان امه يعني كانت هتحب تشوفها كويسة وبتعمل اللي بتحبه، وقال له توكاسادا انه يحررها ومشي. وبعدها توكاسادا بقى قال لها على خطة ايتوكي وانه هيهاجم كيدو لوحده واحنا لازم نساعده، واداها بقى ده تقدر بيها تفك الشريحة اللي كانت مسيطرة عليها. ولما بنرجع للحاضر بتقول له لينا انها جاية معاه لان دي رغبتها مش رغبة الزعيمة اللي ماتت اللي هي امه يعني. وساعتها بقى بيمشوا سوا على المقر، وبعد كده بقى زعيم بيروح للشر كله مقر عشيرة كوغا، والزعيم كيدو بيقول للموظفين ان الهجوم هيكون في منتصف الليل بالظبط. وبعدها 3 من فريق ايغا بيطلبوا باحترام يعني انهم يقابلوا الزعيم كيدو، لكن بقى بقلة احترام بيتلم عليهم جيش من الاشوار الاليين وبيفضلوا يحاربوا فيهم. وفجأة بيطلع من وسط دخان ريوكو وكيرو وبيسالوهم يعني ايه اللي جابكم هنا، فبتقول له ريوكو بقى جاي اخد اللي اتسرق مني، اما كيري بتعتذر منه وبتعترف انها كانت جاسوسه بتنقل معلومات لكوغا. وبيتفقوا ان كيري وريوكو هيتولوا امر جيش من الاشوار، في حين ان توكاسادا ولينا وايتوكا يطلعوا فوق للزعيم يعني كيدو. وبرضه لما بيطلعوا فوق بيلاقوا جيش من الاشوار بيدخل عليهم ايتوكي بضربه واحده بس يخلص عليهم، لكنه بعدها بيفقد قوته وبيفضلوا يحاربوا الاشوار دول من فوق ومن تحت. بتاخد لينا ايتوكي وهي سانداه وماشيه بيه في الممر الضلمه، وفجاه بيطلع 2 من قبيله كوغا ولسه رايحه لينا تحاربهم. بيبصوا وراهم بيلاقوا سوزاكو شايله كتله نار وماشيه بيها وراهم، وبيبداوا يحاربوا الاثنين. ساعتها بقى سوزاكو قالت لهم ده انتقامي منكم علشان هوسن ابويا اللي قتلتوه غدر. بيدخل ايتوكي ومعاه لينا على اوضه الزعيم كيدو اللي بيشوف الجوهر في ايده. ايتوكي بقى بيقول له هديهولك بس عندي شروط، وهي انك ما عادش تهاجم ولا اي قريه، وهتعترف بجرايمك وهتخلص على الجيش القليل بتاعك. وطبعا بيرفض كيدو وبيقول له كده كده جيش كوغا لما يخلص على قريه ايغا هيجوا على هنا وهيقضوا عليكم وهاخد ساعتها الجوهر السري. بعدها سالوا ايتوكي انت عاوز تموت النينجا ليه وليه قتلت امي؟ فرد عليه كيدو وقال له كونك نينجا ده معناه ان قدرك انك تتحمل الالم. وبعد كده بنشوف سوزاكو وهو ماسك 2 من الكوغا وبيلعبهم على النار، ولما استفزوه بقى واحد منهم غزه بالسيف. وبعد كده بنشوف الزعيم كيدو وهو بيعترف بجرايمه البشعه بقى قدام ايتوكي ولينا، ومنها يعني قتل يوميكا. والزعيم كيدو بقى فضل يستفز فيه بانه كان مبسوط لما امه ماتت وهو قتل يوميكا بس علشان هي كانت بتعترض طريقه. وهنا بيحاول ايتوكي انه يسحب سيفه ويقتله، لكن لينا بقى بتوقفه وبتهديه وبيقول له كل حاجه اتسجلت، كل اعترافاتك دلوقتي عند NCS. وعلشان نفهم يا زعيم ليه حصل كل ده هنرجع بالزمن لورا، وبنشوف ايتوكي وهو بيتفق مع كوزاكو انه هيدخل قريه كوغا كده ويسجل الزعيم كيدو. وساعتها بقى لما يسجلوا كل الجرائم اللي عملها هيكون ليهم الحق انهم يقدروا يقبضوا عليه. وبيكون ايتوكي ومعاه لينا لسه واقفين مع كيدو وبيقولوا له سلم نفسك بهدوء كده، والزعيم كيدو لسه مكانته برضه محطوطه، مرضاش انه عيل يعني يهزمه، فراح ضرب عليه طلقه بس لينا حمته. وقامت بقى خناقه كبيره بين ايتوكي وكيدو وكل واحد بقى بيحارب علشان مبادئه. وساعتها بقى بنشوف كيدو هو خلاص هيقتل ايتوكي، لكن بقى بنشوف سيف مدبوب في نص قلبه، وده طبعا كان توكاسادا اللي خلاص قتل الزعيم كيدو. وبعدها مشي من مكانه ومحدش يعرف طريقه لحد دلوقتي، لدرجه ان الموظفه كوزوكو حالفه 100 يمين لا تقبض عليه. المهم بعد كام سنه كده بنشوف الاحوال اتغيرت جدا، وان الموظفه كوزوكي بقى بتروح لكوزو وبتساله بقى عن توكاسادا، بس هو بيبشرها بيقول لها ان هو مش هربان، هو بس بيحمينا في الظلام. وبنشوف عشيره سياغا بقى رجعت تاني تصنع ادوات النينجا، وابو ريوكو بقى سمح ليها هي كمان تصنع الادوات وتبقى حرفيه وتحقق حلمها. اما كيري بقى بقت ممثله. وبنشوف كمان ان سوزاكو بقى هو زعيم عشيره كوغا، ولينا ودعت امها يوميكا ولمت حاجتها ومشيت من البلد. وفي النهايه بقى بينتصر الخير على الشر، ونينجا ايغا بتحقق هدفها في الاخر، وبتتمكن من انها تحافظ على عشيرتها اولا وعلى جوهر السر الخاص بيهم ثانيا. حتى عشيره كوغا بقى ما انتهتش ولا اي حاجه، بالعكس بقت احسن واقوى لما بقى سوزاكو قائدها، وقدر كل واحد فيهم يكمل حياته ويحقق هدفه.